طائر ذيال ذهبي صيني يبدو أنه يشبه الرئيس الأمريكي المنتخب دونالد ترامب يفجر ضجة على الإنترنت ويجتذب الزوار لمتنزه صيني، حيث ذكرت صحيفة الشعب الرسمية اليومية في موقعها على الإنترنت أن صورة للطائر الذهبي الذي يبلغ من العمر 5 أعوام انتشرت على الإنترنت بعد أن نشرها صحفي من مدينة هانغ تشو، مشيرا إلى الشبه المذهل بين الطائر الذكر وبين ترامب. قمة رأس الطائر الذهبي شبيهة بتسريحة شعر ترامب، وبعد مقارنة الصور مع مستخدمي الإنترنت هذه الأيام اكتشفنا أنه ليست تسريحة الشعر هي المتشابهة فقط، لكن أيضا تعبير العينين متشابه للغاية. ويحتوي المتنزه على 50 طائرا من هذا النوع من الطيور، حيث تميل الذكور من هذه الطيور الذهبية إلى الاستعراض أكثر من الإناث. وزعم جاو وهو موظف مسؤول عن إطعام الطيور في المتنزه أن تسريحة الشعر وتعبير العينين للطائر الذكر تشبه ترامب كثيرا. وتعتبر الصين الموطن الأصلي لهذا الطائر وهو من السلالات المحمية في البلاد.